المنتخب الجزائري يقصى إقصاء يؤكد فشلا جديد للكرة الجزائرية. منتخب لا نقول بأنه كان قوي، لا نقول بأنه سيطر بالطول والعرض على المباراة، لكن نقص الخبرة والتجربة. إقصاء يعكس واقع الكرة المحلية، إقصاء كان يبين بأن الجزائر قد شاركت من أجل المشاركة فقط، والجزائر كانت على الأقل ربما بالإمكان أن تصل الدور النصف النهائي، لأنه بالنظر للمنتخبات المشاركة في هذه الدورة فلا وجود لأكثر من أربع منتخبات تمتلك ربما منتخبات قوية. زيدان غير روح قود من التالي، غير روح قود، روح قود زيدان. نعاود نقولها لك، روح قود زيدان، روح قود. راك مرببني، على بالك راك مرببني. العدو يوم مش مرببني كيما راك مرببني تاعك. روح قود زيدان، روح قود قويري، روح قود تاني، روح قود قويري. بالغالي انت تاني روح قود، انت ماشي joueur، عندك la taille تاع حمامه بالغالي ما تعرفش. روح قود زلوقي باش تعطينا حنا نماركو، عطيتهم هما يماركو. ولا ما شربتش الشراب اليوم عبيها ما هو باش تعطينا حنا نماركو، عطيتهم هما يماركو. روح الله، ان شاء الله ربي يخلصها فيكم. حسبي الله ونعم الوكيل. لو كان ما تولوش تزاميطو، حسبي الله ونعم الوكيل. ما زيدش تشوفكم كاع، الله يقلع لي يما. روحوا نعدي باباكم، راكم تزعقوا علينا، رانا نبانو لكم. ما فهمتش انا، ماكش بين تلعبوا. ما فهمت انا شا قالوا لكم قبل ما تبدوا تلعبوا، ما فهمتش. فهمونا شا كاين. بالغالي انت حمامه، بالغالي انت حمامه، انت حمامه. انا هذه اللي ما فهمتش ومن بعد يخرج. انا هنا فهموني كيفاش تخمام تاع هذا ال football هذا، فهموني فيه. انا هنا نحب تحبس كرة القدم، كرة القدم هنا تحبس كي ادموا الناس le plus dangereux يخرج ويدخل قبل للوسط. واش يروح يدير في الوسط وين كاين الغاشي l'encombrement وكذا؟ وكان dangereux à droite. كان او dangereux هنا، لا هذيك بلاصة réservée. كيف هذا يخرج؟ كيف انا هنا دوكا تفهموا ال football باش ما يقولوش اليوم راهم جاو يفونجيو. ما جيناش نفونجيو ولو نهضروا حقائق حنايا. انا والله العظيم، والله العظيم ما نتكلم على هاد staff، مليح ماشي مليح ما نتكلمش عليه. لاعب افريقي لما ينتقل الى اوروبا، يحترف في اوروبا، راح يلقى نظام، راح يتعلم الانضباط، راح يتعلم النسوج التكتيكيه، راح يتعلم كل شيء ويمشي في هذاك النظام تاع الاندية الاوروبية. ولكن لما يرجع لبلاده، المنتخب، راح يعاود يواجه نفس المشاكل اللي كانت موجودة c'est-à-dire لما كان يلعب في الاندية الافريقيه. نفس المشاكل راح يلقاها، عكس واش كان عنده في اوروبا. في اوروبا. وهذا اللي يخلي اللاعب الافريقي يتراجع. راح يصيب مشاكل، راح يصيب مشاكل تاع les primes، مشاكل تاع التنقل تاع اللاعبين، عده مشاكل راح يوجدهم. يعاود يولي الاصل ديالو، خاطر لما تشوف الاصل ديالو اللي ماشي مليح، يعني الاصل ديالو واش معناتها الأصل؟ يولي كما كان، يعني غير منضبط، غير منضبط، ما كانش نظام في الانديه، في الاتحادية تاعهم. خاطر اللاعب الافريقي رضوان، لما تشوف البنية المورفولوجيه تاعو قوي جدا، عنده la puissance، عنده la morphologie. واش يخصو؟ الذكاء؟ خصو الانضباط، يخصو الانضباط. لما يرجع البلاد راح يعاود يعيش المشاكل اللي كان عايشهم من قبل. هذا هو اللي يخلي اللاعب الافريقي يتراجع. قل لي انت، يا حنايا درنا مقابلات قوية امام المانيا وامام البرازيل، ولكن بعد المباراة كانوا مش عده مشاكل. ما نحبوش نوليو 40 سنة للوراء، ولكن هذا هو المستوى ديالنا اليوم. نشوفوا كاين منتخبات اللي قادرة تلحق رضوان، خاطر اليوم الفوارق تقلصت. قلصت، نعم. قلصت بزاف بزاف. تشوف المنتخب الايفواري. لا لا لا، سؤال كنت راح نطرحه الفوزي لسمير وايضا امين اكساس سمير زاوي. هل تعتقد بانه الفوارق تقلصت بسبب تراجع المنتخبات الكبيرة بين قوسين؟ البرازيل ماهوش البرازيل تاع بكري، المانيا ماهيش المانيا اللي كانت نعرفوها في السابق، كاين هولندا، كاين منتخبات تراجع مستواهم، ام الافارقة هما اللي طلعوا d'un cran؟ شوف، les deux صح، الاثنين صح. c'est vrai، اليوم المنتخبات الكبرى تراجع المستوى تاعها، ما عادش عندها هذوك اللاعبين اللي كانوا يديروا la différence. وحتى الافارقه لما انتقلوا يلعبوا في اوروبا تعلموا كثير رضوان، تعلموا كثير. ولكن دائما نقول المسيرين مازالهم متخلفين رضوان، المسيرين تاع السير هو اللي يبقى هاوي. يبقى هاوي. نعم. دائما يبقى هاوي. نعم، سمير. نعطيك سؤال انا برك. دوك تسال، انا المفروض انا اللي نسال، معليش تفضل. لا لا، مليح مليح، نقعدوا في النسق هذا. لما لعبنا ماتش الجزائر النمسا، واش كان التفكير؟ ماناش اللاعبين، احنا تفكيرنا واش كان على الجمهور عامة؟ تاهل. تأهل، لا لا، تأهل المركز الثالث ولا ثاني؟ ثالث. ثالث، علاه؟ باش نطيحوا مع سويسرا، ما نطيحوش مع اسبانيا. voilà، ها هو التفكير خاطئ، هذا هو. علاش خاطئ؟ انا كنت تفكير خاطئ لانه هذه كاس العالم، احنا لما نروح النهار الاول نروح ما تبدلش رايك لو كان نمروا امام سويسرا معليش. واسبانيا تقصف بالثقيل النمسا، ما تبدلش رايك؟ مش non non، نهضر لك على التفكير، واش كنتوا تعطوا التفكير منذ البدايه. احنا التفكير تاعنا ديما المشاركه، مشاركة مشرفه، ما عندناش اهداف، ما كاينش تخطيط، هذا هو. هذا طبيعي، انت ما تروحش لكاس العالم لمدة زوج دورات، 2018 و 2022، يعني عندك 14 سنة ما رحتش كاس العالم. جبت دوكا le Japon، le Japon رغم الاقصاء هضر قال باللي كاين يوم يجي ان شاء الله وندو كاس العالم، c'est-à-dire عندهم ولكنهم لم يتاهلوا رغم عندهم non non، كي تشوف le jeu تاعهم وتشوف la qualité، vient le jour، voilà، يقدروا في l'avenir يقدروا يصحصح، عندهم تخطيط. حنا الفرق الافريقية ما كاينش عندها تخطيط، تجي المشاركة c'est une vitrine باه يتباعوا، كما قال لك ما كانش le sérieux، يجي يلعب هو من اجل البيع، باه يبيع روحه، هذا ولا mais كاين امكانيات فردية ممتازة كبيرة. كل الاندية الافريقية عندها لاعبين تمدرسوا ولا تكونوا في اوروبا. بماذا تفسر مثلا أن جنوب افريقيا امام كندا، كندا ليس بالمنتخب القوي، بلد منظم صحيح، ولكنه لعب خارج بلده وتمكن من تفوق. النرويج ماهوش فريق او منتخب قوي او فاز امام كوت ديفوار. المنتخب اليوم الانجليزي، معليش، انجلترا منتخب معروف، عنده اسم، فاز بكاس العالم، يعني عنده تركيب، تاريخ، عنده عنده جوده تاع اللاعبين ايضا. اليوم الكونغو خسر، ولكن النرويج وكندا كنا نتمناو انه جنوب افريقيا رقم بروسا والشيتات، بركات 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 بركات. رئيس الجمهورية جا قال لكم نحيو فخامه، دوكا هذيك ولينا راح نوليو فخامة في ال football، بركات. هذه وحده. انا عن بالي راح تشكرني، انا قاعد نستنى فيها، روحي قرت صدري قاعد نستنى، او بن شيخ قلب الدنيا كيفاش ما كنت انا قدام رئيس الجمهوريه. Tu n'as pas besoin de ça. ما نسحقش، انا افهم ال message. السيد لا لا، شكون رئيس الاتحاد؟ ما دار لك والو رئيس الاتحادية ديالك، ما دار لك والو. كان يدير لك من قبل ولا اللي دار اللي تشكرهم كنت يديروا لك من قبل. هاد ما هضرنا حنا من قبل، كانوا يديروا لك. علاش داروا اجتماع؟ ويديروا لك une feuille de route اللي راهم دوك يتكلموا عليها. ما كانش feuille de route، وانت كنت تقول ما كاش les matchs، ما كاش كذا، واليوم tout va bien، tout va bien اخي، tout va bien madame la marquise. يا اخي العزيز، 2 3 minutes من l'hôtel الاخر، ناس رويبه كاع راهي تضحك، ناس رويبه كاع راهي تضحك. رحنا احنا مشينا هذيك. 2 3 minutes كنا احنا لتما ناكلو في البيتزا، ça va، عند خونا موسى مايسترو، نزيدو نجبدو publicité باطل، و l'hôtel à côté يا اخي. تخرج من شو، اسمح لي، تخرج من البيتزيريا الدور تمشي زوج، تمشي 2 minutes 3 minutes من البيتزيريا l'hôtel 2 3 minutes، بصح من l'hôtel للملعب تعيا يا اخي تعيا. تكبر. بركات. circulation déjà في. بركات. حبيت تخدم بلا ما تقول هاد الحوايج هادو، خدم، الله يعاونك، الله يسهل عليك، خدم اخدم، puisque ولات في الجزائر هكذا يا اخي، بركات. شوية احنا défendi. انا شوف، البارح حكموني ناس قالوا لي كيفاش défendi تو؟ قلت له non. كي قلت له انا اللي يكون مع رئيس الجمهور، قلت له non، الناس كبار، قلت لهم لا، ما défendi توش، défendi ت ال principe. Très bien. انا le principe. المبدأ. اللي يجي يكون حكم فريق ونجح دا كاس لازم يكون le principe، c'est pas lui، c'est pas lui. C'est le poste. ها. Le poste. C'est le poste. لازم انا ما défendi ش قاسي اللي لازم يتكلم غدوه. انا je le mets au défi devant tout le peuple algérien parce que بركات. دركا كاينه planification، وانا je suis sûr ما كاين والو دركا. وكاين priorité. ما كاش، دارهم في priorité des priorités. parce que ça veut dire، ça veut dire من لول البارح، وقتاش البارح خرجت هذه؟ البارح. من كادرنا احنا بالحد، من الحد واللي للسبت والجمعة واللي marche arrière كيما بيقولوا، واللي اللور marche، كيفاش تقول؟ avancer l'arrière، اين avancer l'arrière؟ ما كاين لا feuille de route لا كذا. كيفاش دوكا ولاو هادوما الناس تشكرهم؟ اشكرهم وحدك في الخفاء، على حبيت تبوس لهم راسهم بيناتكم. بصح باش تقولها في التلفزيون احنا ما نقبلوهاش هذه يا اخي، ما نقبلوهاش، لان اليوم كاين كلام، كاين les vidéos يقعدوا دركا. دوكا انا اليوم راني نتكلم هذه dans un an ولا كان ندور في حالي يعاودوا يجبدوها يحطوها لك. لا لا، déjà انت اللي تولي تضحك على.